فضاءات أبهى تنير الدنا، بجد وحزم يكون السنا، وفوق السحاب هنا مجدنا. فضاءات يا مصنعا للرجال، فضاءات يا مصنعا للرجال. فضاءات فيها طموح الشباب، وترقى بهم فوق هام السحاب. تحدوا بعزم كل الصعاب، فضاءات يا مصنعا للرجال. علمني فضاءات أن النجاح مع الصبر، وأن كل عمل يصطحب الطموح لا بد له أن يصل. فها نحن ابتدأنا ببرنامج شبابي فأصبح مشروعا نوعيا. علمني فضاءات أن الإنسان في هذه الحياة بين طريقين، إما أن يكون ذات اليمين فيصبح إضافة للحياة، وإما أن يكون ذات الشمال فيكون عبئا عليها. علمني فضاءات أن قيمة الإنسان بما يقرأ وما يحسن، وأن الإنسان الذي لا يقرأ فإنه يضمحل ويفنى حتى وإن كان حيا. كما عرفنا أن مرحلة الشباب هي أجمل مراحل الحياة، وأن العاقل من يغتنمها بما يرضي ربه أولا ويخدم به دينه ووطنه. كما علمني فضاءات أن القمة تتسع للجميع، وميدانها ميدان فسيح، ووقودها الإصرار والهمة، وأن العلم هو زاد الطريق. فضاءات يا مصنعا للرجال.